السلام عليكم يا شباب، لا تنسونا باللايك والاشتراك. طبعا المحتوى العراقي جاي يتطور بشكل كلش كبير. طبعا ما حد الا القليلين لاحظوا هذه قناة او فريق DJI، ما اعرف قريت اسمه صح او غلط. شباب غيروا ام المحتوى العراقي، فلا تنسون تتابعوهم، والله الكريم المحتوى العراقي تغير. إذن بالاختصار خلينا نشوف كمان اعلان. وتحدي المليون، كل فريق راح يكون عنده سؤال، من يجاوب اسرع؟ فريق اليمين. شباب شوفوا الجودة، شوفوا الصورة، شوفوا الواقعية اللي بالفيديو. انت بس لاحظ، فلا تنسى تشترك بالقناة وخلينا نوصلهم مليون بأقرب وقت. خلينا نثبت ان المحتوى العراقي جاي يتطور. فلا في مال.